بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي الكرام، مع هذه السلسلة المباركة نزهة الفضلاء من سير أعلام النبلاء، نقف مع ترجمة مطرف ابن عبد الله بن الشخير، الإمام القدوة الحجة أبو عبد الله الحرشي العامري البصري. كان ثقة له فضل ورع وعقل وأدب. ولد في عام بدر أو في عام أحد، أي في السنة الثانية أو الثالثة من هجرة النبي صلى الله عليه وسلم، وكانت وفاته في سنة 95 من الهجرة. قال العجلي: كان ثقة، لم ينج من فتنة ابن الأشعث إلا هو وابن سيرين، ولم ينج منها بالكوفة إلا خيثمة ابن عبد الرحمن وإبراهيم النخعي. وعن غيلان ابن جرير أن مطرفا كان يلبس المطارف والبوانس ويركب الخيل ويغشى السلطان، ولكنه إذا أفضيت إليه أفضيت إلى قرة عين. معنى ذلك أنه بالرغم مما قد تراه عليه من ترف في ملبسه أو في مركبه أو عند إتيانه للسلطان، إلا أن الله عز وجل قد ألقى عليه هذه المهابة، أن تقر عينك به بطاعته لربه واقتدائه بنبيه صلى الله عليه وسلم. كان من دعاء عباد الرحمن: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. قال أهل التفسير: ليس هناك أقر لعين العبد من أن يرى زوجته أو أولاده أو إخوانه من الصالحين. وعن مطرف ابن عبد الله قال: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. العلم يا عباد الله، بادروا به، فإن أدواته ووسائله متاحة سهلة ميسورة على من يسر الله عز وجل ذلك له. فاللهم يسر لنا أسباب العلم النافع، وارزقنا معه العمل الصالح، واسلك بنا طريق عبادك المؤمنين الصالحين. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. ومقصده رحمه الله من أن فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، أي أن ذلك العلم الذي يتوصل به إلى العبادة، فإن العابد إن لم يكن معه العلم فإن الشيطان قد يقترب منه وقد يوسوس له وقد يزين له الفتن والشهوات. وعن ثابت البناني عن مطرف قال: لأن يسألني الله تعالى يوم القيامة فيقول: يا مطرف، أنا فعلت، أحب إلي من أن يقول لما فعلت. فإن دينهم كان هو الاتباع. فحدث نفسك أخي الحبيب بشرطي قبول العمل. حينما تقول لنفسك: كيف أفعل هذا الأمر؟ ولما أفعل هذا الأمر؟ أفعل هذا الأمر خالصا لله عز وجل. وكيف أفعله؟ أفعله اقتداء بما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. اتبع ولا تبتدع فقد كفيت. قال مطرف ابن عبد الله: إنما وجدت العبد ملقى بين ربه وبين الشيطان، فإن استشلاه ربه واستنقذه نجا، وإن تركه والشيطان ذهب به. فاللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين
ونعوذ بك ربنا أن يحضرون. اللهم إنا نعوذ بك من مضلات الفتن. قال مطرف: لو أخرج قلبي فجعل في يساري وجيء بالخير فجعل في يميني ما استطعت أن أولج قلبي منه شيئا حتى يكون الله يضعه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، فإنك لن تستطيع هذا الخير إلا أن يعينك الله عز وجل، أو أن تبعد نفسك عن هذا الشر إلا أن يعصمك الله، فانطلق بين يديه عبدا ذليلا فقيرا منكسرا خاضعا تبتهل وتسأله أن يعينك، فإن المعان من أعانه الله. وعن مطرف قال: إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. انظروا إخوتي الكرام إلى أهل النعيم وأهل الترف، حينما يأتيهم الموت تكون باهية عظيمة ومصيبة كبيرة، حتى أن الواحد منهم قد تحدث منه أفعال الجاهلية من لطم الوجه وشق الجيب وضرب الخدود والدعوى بدعوى الجاهلية، كل ذلك لأنه لم يكن له على بال، فإذا أتاه بغتة فكانت الطامة الكبرى وكانت الداهية العظمى. أما أهل الإيمان فإن موعد لقاءهم بالموت موضع لقاء الحبيب لحبيبه، كما أثر ذلك عن معاذ حينما جاءه الموت قال: مرحبا بالموت، حبيب جاء على فاقه. وعن مطرف ابن عبد الله قال: ليس لأحد أن يصعد فيلقي نفسه من شاهق ويقول قدرني ربي، ولكن يحذر ويجتهد ويتقي، فإن أصابه شيء علم أنه لن يصيبه إلا ما كتب الله له. فتدبر ذلك يا من أيقنت بأن من أركان الإيمان بالقضاء خيره وشره، فإذا نزل بك أمر مما قد تكرهه فاستقبله بالصبر، ثم كن على الصبر الجميل، ثم ترقى إلى الرضا بعد القضاء، فإن هذه منازل السائرين إلى رب العالمين. قل إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها، يبدلك الله عز وجل خيرا منها. ومهما كان الأمر أنه لم يكن إصابة في الدين، فإن المصاب من حرم الثواب، وليس المصاب من فقد الأحباب. وعن أبو عقيل بشير بن عقبة قال: قلت ليزيد بن الشخير: ما كان المطرف يصنع إذا هاج الناس؟ قال: يلزم قار بيته ولا يقرب لهم جمعة ولا جماعة حتى تنجلي. إخوتي الكرام، في أوقات الفتن قد يقول القائل ويردد ما كان يقوله سلفنا الصالحون: إلزم ما كان عليه الرعيل والسلف الصالح الأول. إلزم بيتك، ابكي على خطيئتك، قلل من مخالطة الناس، انطرح بين يدي ربك، افتح كتاب ربك، تعلم العلم، وابتعد عن مواطن الفتن، وسل ربك عز وجل السلامة. قل يا رب سلم، يا رب سلم. وعن قتادة قال: كان مطرف بن عبد الله وصاحب له سرى في ليلة مظلمة، فإذا طرف صوت أحدهما عنده ضوء فقال: أما إنه لو حدثنا الناس بهذا كذبونا. فقال مطرف: المكذب أكذب. الكرامات وإثباتها لأهل الولاية من عباد الله الصالحين، ممن سار على نهج
أهل السنة والجماعة نثبتها لهم، وهي مخالفة تماما للخوارق الشيطانية التي يدعيها هؤلاء ممن يزعمون أنهم من أهل الولاية وهم من أدعيائها وليسوا من أهلها. فإن من صار في طريق الولاية هو من حقق الفرائض ثم أتبعها بعد ذلك بالنوافل، فما زال كذلك حتى يحبه ربه. فإذا أحبه كان سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها. فإن أردت أن تحقق طريق الولاية فأد الفرائض وأتبعها بعد ذلك بالنوافل. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وعن أبي التياح قال كان مطرف بن عبد الله يبدو، فإذا كان ليلة الجمعة أدلج على فرسه، فربما نور له صوته فأدلج ليلة، حتى إذا كان عند القبور هون على فرسه، أي هز رأسه من النعاس أو نام نوما خفيفا. قال فرأيت أهل القبور صاحب كل قبر جالسا على قبره، فلما رأوني قالوا هذا مطرف يأتي الجمعة. قلت أتعلمون عندكم يوم الجمعة؟ قالوا نعلم ما تقول الطير فيه. قلت وما تقول الطير؟ قالوا تقول سلام سلام من يوم صالح. الطير تعرف هذا اليوم، والإنس كأنهم ما قرأوا أن يوم الجمعة يوم عظيم تقوم فيه الساعة. فتدبر ذلك يا عبد الله، وكن في يوم الجمعة على الطاعات والإقبال مشفقا وجلا خائفا راجيا، ولا تكن كما اعتاد الكثير من الناس أن يجعلوه يوم البطالة والكسل والنوم والدعة، فلا يقضون صلاة ولا يقرؤون قرآن ولا يتقربون إلى الله، بل الزم يا رب سلم سلم. كان مطرف بن عبد الله يقول اللهم ارض عنا، فإن لم ترض عنا فاعف عنا، فإن المولى قد يعفو عن عبده وهو عنه غير راد. فاللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنا نسألك العافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. وعن مطرف أنه قال لبعض إخوانه يا أبا فلان إذا كانت لك حاجة فلا تكلمني، واكتبها في رقعة، أو اكتبها في مكتوب أي في كتاب أو ظرف، فإني أكره أن أرى في وجهك ذل السؤال. انظروا إخوة الكرام إلى هؤلاء من أصحاب المشاعر المرهفة كيف يتفقدون إخوانهم ويخافون على تعبيراتهم حتى في وجوههم أن يتغير هذا الوجه من ذل السؤال. فاللهم ارزقنا إخوة يقدرون قدر الأخوة في الله، ونسأل ربنا عز وجل أن يردنا إلى معينها الصافي ردا جميلا بحوله وقوته. قال مطرف لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. اقرأوا إخوتي الكرام كتاب ابن القيم عدة الصابرين وذخيرة الشاكرين، وهو يتكلم عن هاتين المنزلتين العظيمتين الصبر والشكر، ويستفيض في ذكر مناقب أصحاب هذه المنزلة وأصحاب تلك المنزلة. ثم بعد ذلك لك أن تخير وأن تقول لنفسك إن كنت قد ابتليت فأصبر، أو أن أكون قد عوفيت فأشكر. انظر إلى ما قاله مطرف لأن أعافى فأشكر،
أحب إلي من أن أبتلى فأصبر، فإن العبد لا يدري ما حاله حينما يقع به البلاء. نسأل الله عز وجل السلامة والعافية. قال سليمان بن المغيرة: كان مطرف إذا دخل بيته سبحت معه آنية بيته، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. الزموا هذا الأمر عباد الله. سبحان الله، سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. هذا التسبيح، هذا الذكر لله عز وجل الزم نفسك به، فإنك مخلوق وغيرك من هذه الدواب وهذه الأشياء مخلوقة كذلك. فعيب أن تجد هذا الإناء وهذا الغطاء وهذا الملبس الذي تلبسه وهذه الدابة التي تركبها هي أطوع لله عز وجل منك. وعن غيلان بن جرير قال: حبس السلطان ابن أخي مطرف، فلبس مطرف خلقان ثيابه، أي ثيابه البارية، وأخذ عكازا أن يتوكأ عليه، وقال: أستكين بربي لعله أن يشفعني في ابن أخي الحبيب. هل عرفت بعد ذلك كيف تعيش حياة العبودية كما عاشها هؤلاء في معتقدهم في قلوبهم؟ قد تمكن من قلوبهم. فكانت هذه الكلمات التي نطقت بها هذه الألسن التي نطقت بهذا الكلام الرباني، ثم كانت هذه الجوارح في طاعتها لربها عز وجل، بل كانت هذه المشاعر والأحاسيس المرهفة التي عاشها هؤلاء، فكانوا من النبلاء وكانوا من السعداء في الدنيا قبل الآخرة. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الاقتداء بأقوالهم وفعالهم والسير على نهجهم، وما ذلك على الله بعزيز. نسأل عز وجل أن يوفقنا وإياكم إلى سلوك ما كان عليه سلفنا الصالحون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.